السلام عليكم خوتي العزاز، بدينا بهذه الموطو. صلوا على رسول الله. الحاجة الاولانية خوتي، رانا في la ville في الريميني. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. خوتي، علاش صورت لكم الموطو؟ خوتي شوفوا وين كاين البحر، وين كاين l'encombrement، دائما لازم لك موطو. بلا موطو راك ميت. وبالطوموبيل هنا l'encombrement مليار وغاليه ال parking وما تلقاش البلايص. المهم صلوا على رسول الله. كاش ما نلقاو حاجة شابه. انا في la ville خاوتي. على كل حال راني مع اسكندر، هاكو تعرفوه. تحية اسكندر وتحية ناس تونس، قال لك تحية ناس المهدية يا بعينك، الله يحفظك. انا مع اسكندر وبشير راه جاي مورانا. المهم خاوتي، كاش ما نلقاو حاجة تصوير تاع كاش تصوير الشباب ولا كاش حوايج اللي لازم يتصوروا نصوروهم خاوتي. صلى على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل. عدنا والعبد احمد وخوتي، لقينا هذه الخريطة Ariminum map della Rimini Romana. معناتها خوتي ورانا في الريميني، في قلب ريميني رانا هنا، وانا كاتبين لك tu sei qui، vous are here، معناتها انا راني واقف هنا. خوتي كي ندوروا الكاميرا حبيت انا نشوف هذا وين جاي، دوكا نسقسي صحابي هذا وهذا. خوتي كي تدور الكاميرا، قبل ما ندور الكاميرا خوتي برك باش تعرفوا باللي انا ما نحبش نصور حتى واحد، وما نحب نصور حتى واحد من كاين هذا خوتي المعلم. دوكا حتى نسقسي صحابي وشنو هذا، parce que هما ولاد هنايا عايشين هنا كابرين هنا. ومن بعد تجي منا كاينه هذه ثاني، هذه خوتي كاين عندهم معالم هنا. هناك شغل بلاصة خوتي، بلاصة تاع سياحة. راني نصور لكم ورانا exact. هذه رانا خوتي، هذا الرسم هذا لو كان الواحد اللي عنده درون يطلعها من الفوق خوتي، تعرفوا ال dessin هذاك شغل الشمس هكذا ودوكا نضربوا كي يجوا صحابي نضربوا طلع منها خوتي ونسيو نصوروا لكم. وكاين هذاك، هذه هي اللي اتيراتني شوية. وكاين دوكا كيما البوس هذا، البوس هذا اللي تشوفوا فيه تاع السياح. المهم هذه هي وهذا هو. صلوا على الحبيب وربي يحفظ الجميع خاوتي. ريميني خاوتي ولا غير كبيرة وشابه وسخانه مليار مو ملياره. المهم هذه هي وهذا هو خاوتي. والناس هنايا عم لابسين لباس تاع الصيف خاوتي، راكم تعرفوا العقلية. وانايا ما نحبش نصور حتى بنادم. هذاك خاوتي هذا وين شفتوه، هاولي هذاك اللي قلت لكم ال tunnel هذاك هاوليها. المهم خاوتي دوكا نضربوا دوره ثم نكملوا لكم التصوير. وهذا ال train هذا في اي بلاصة في العالم كي تكون بلاد سياحية ديما عندهم هذا البيس. صلى على رسول الله وضرب ال like، وبعد الفاصل سنواصل. خاوتي صلوا على رسول الله. وكما تعرفوا خاوتي انا البلاد اي بلاد نروح ليها خاوتي نشري وحده كيما هذه تاع البلاد هذيك، ودائما انا خير اللي فيهم العيار. اكو شفتو Saint-Tropez، شفتو شحال من بلاد رحت لها، دنمارك والله ما جبت نسيت. بصح ما تنسى خاوتي الحاجة اللي حبيت نقولها لكم باللي انا جيت للريميني في 2019 وشريت وحده كيما هذه وراني شاري زوج. المهم خاوتي les souvenirs هام ليك والبلايص الشابين. هاو ال pont هذاك اللي وريته لكم في الفيديو اللي فات، معناتها معلم من معالم الريميني، هذا من معالم الريميني. هذا ثاني، هادو كاع نروحوا لهم ان شاء الله ونصوروا لكم البحر، نروح في الصباح ان شاء الله ونصوروا لكم. المهم صلوا على رسول الله خوتي، وبعد الفاصل سنواصل. واضربوا like دعم خوك يا جدك. عدنا العبد احمد وخوتي ثاني. هذه العفسيسه هذه تاع الريميني خوتي تبين لكم خوتي المعالم التاريخية تاعهم. معناتها هما عندهم البحر، عندهم هذه la fontana Saluti di Rimini، عندهم هذه l'Arco d'Augusto، Palazzo dell'Arengo، Ponte di هذه صورته لكم. هذاك الاخر قلت لكم حتى نروح الصباح ونصورهم. هادو خوتي سان مارينو رحت لها قبل 3 سنين بصح نولي لها. المهم خوتي صلوا على رسول الله، وبعد الفاصل سنواصل. السلام عليكم خاوتي العزاز مرة أخرى من البحر. هيا راني مع خويا اسكندر، خويا اسكندر وناس تونس. هيا نوريو خويا اسكندر. السلام عليكم وتحية المهدية. خويا اسكندر من المهدية، وخويا اسكندر بحري، وكان يخدم في هذا البابور هكذا، هاي كان يخدم هنا. والله يبارك كيما حسب واش كان يحكي لي اسكندر. الله يبارك كاين بابورات هكذا غير ولاد مهديه، ولاد المهدية يخدموا فيها، معناتها البابور كاع تاع تونس، معناتها في الطاليان الله يبارك، ال capitano طاليانو، الاخرين كاع خدامين كاع توانسة الله يبارك. خاوتي واش حاب نقول لكم، سما واش راني حاب نوصل لكم ال message، معناتها كي تحب تجي l'Europe لازم تكون عندك حرفه. اسكندر صاحبي كان بحري في تونس قبل ما يجي هنا، راكو فاهمين خاوتي؟ معناتها تحب تجي l'Europe دير حرفه في يديك، بحري، maçon، حفاف، plombier، اي حاجة. المهم خاوتي هكذا باش كي تجي l'Europe من نهار الاولاني ولا من السمانه الاولى يقدر تلقى خدمة، حتى وتكون عندك شوية لغة، يا لو كان انجليزية خاوتي، ماشي تجي واو ما عندك والو. المهم هذه هي خاوتي، ربي يحفظ الجميع. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اليوم ثاني بال vélo تاع صاحبي وليدو، تاع وليدو ثاني، هاوليك ثاني هذاك خاوتي هاو خارج، هذا ثاني خاوتي الله يبارك هاو خارج. شحال يقعدوا اسكندر في البحر؟ يقعدوا 3 ايام ومن بعد يدخلوا ليلة ومن بعد يزيدوا يومين. نهار الخميس قولوا نمشيو نجيبوا الحوت فريشك. هيا قال لكم اسكندر نهار الخميس يدخلوا حبابنا، هيا اسكندر يعيط لهم نجيبوا حبات حوت فريشكا. هيا ان شاء الله على ربي. المهم خاوتي حبيت باقي ندير لكم هذا الفيديو باش فيديو تحفيزي، باش خاوتي اللي راه حاب يطلع l'Europe، كاين بزاف les gens يقول لك انا نطلع l'Europe، au moins تكون راضي عليك وباباك ويماك، تكون عندك لغة ويكون عندك métier. مرحبا بكم، مرحبا بكم ومرحبا بكم. قال لك اسكندر ها ربي يحفظ الجميع. وما الحسد ماشي مليح، ماشي حنايا عايشين في l'Europe ونقول لك l'Europe ماشي مليحة، l'Europe مليحة وماشي مليحة. l'Europe فيها خدمة دير l'avenir منها، بصح راح تخسر بزاف امور ثاني، تبعد على باباك ويماك، تبعد على داركم، الاذان ما كاش، العيد ما تبننوش والى اخره. دوك انت خير، تحب تخير الغربة الله يبارك، تحب ما تخيرش الغربة الله يبارك. مرحبا بكم، مرحبا بكم. هذه هي خاوتي، ورانا قدام المنارة خاوتي، هاي ليك هذه هي المنارة الله يبارك، تقول جامع الصومعه. هاوليك هذا ثاني او خارج الله يبارك. وهذو بابورات خاوتي تاع ماليهم. تحية لصاحبي ابراهيم بولعراس، خويا وحبيبي ثاني عنده واحد هكذا، ان شاء الله ابراهيم المرة الجاية نلقاك شريت واحد كيما هذا. المهم خاوتي هنا نحبسوا ان شاء الله. صلي على رسول الله. خاوتي l'humidité مليار، صدقوني راني ب tricot de peau راني ندور، راكو فاهمين؟ التريكو تاعي هاوليك خاوتي، ها شوفوا التريكو وين درتو، وراني لابس tricot de peau من كثرت كاين l'humidité بزاف. المهم هذه هي وهذا هو، وربي يحفظ الجميع. وهاي لك هذيك الدويره هذيك اللي الدور تاع الريميني، هذيك معروفة هذيك خاوتي برك معلومة، 3 بلايص ب 25 اورو. هذه اصبر نزيد نزوميها، هذه العجلة السحريه. ايا صلوا على رسول الله، تهلا في روحتكم. كاش ما نلقاو دوكا انا رايحين la ville، هذا اليوم الثالث في ريميني، نضرب دوره كاش ما نلقى لكم حاجة واحدة اخرى نصور لكم. صلوا على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل. رانا هنا خاوتي بورتو MPC، هام لك خارجين واحد اخرين خاوتي، هادو كبار خاوتي على بيع. كنت رايح بال vélo خاوتي او توليت على جالكم، حبيت برك ن partager parce que كاين بزاف البحرية اللي تبعوني، منهم ولاد حومتي، تحية ليهم، تحية كاع خاوتي البحرية ثاني اللي تبعوني الله يبارك ما شاء الله. شوفوا خاوتي ثاني كاين هذوك الكبار هذوك، وعلى حسب واش كان يقول لي اسكندر، على حسب واش كان يقول لي اسكندر مقبله، كاينين خاوتي البابورات اللي يحبسوا عندهم شهرين هنايا، السردين كيكون يولد ولا الكروفات كي تكون تولد، زعما هما خاوتي على حسب واش يحكي لي اسكندر مقسمين، كاين اللي يصيد الحوت على كاع انواع، كاين اللي spécialité crevettes، كاين اللي spécialité حوت، كاين اللي spécialité خاوتي les moules. وهما خاوتي كل حاجة عندها الوقت اللي تولد فيها، هذاك الوقت يحبس البابور ما يخدمش. الدعوة منظمة يا حبيبي. هيا صلوا على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل. هذا كبير هذا الله يبارك. هذا الضوء يا بحينك 5 juillet direct ملعب 5 جويلية. يلا خاوتي صلوا على رسول الله ونروحوا نصوروا لكم حاجة واحدة اخرى. هيا سلام. Era.